من أجل التأكيد على أن المجتمع الجزائري كان ولا يزال نابضاً بطموح أبنائه وبناته من خلال إبراز معالم القيم الإنسانية النبيلة، خصوصاً في أيام الشهر الفضيل، أيام المغفرة والثواب، وإيماناً منها بأن العمل الإنساني لا حدود له ولا مناطق له. التقت مجموعة من الشباب من أحياء وأماكن مختلفة. من الاول ما كناش نفطروا الناس في رمضان، كانت عندنا هكذا شغل ان جروب دامي، كنا سمنا نديروا ان جوين سوغير، كنا نديروا حفلات بوغ لي زونفون في لي زوبيتو بني مسوس بارتو هنا اوسي في مايو، وكنا نديروا نجيبوا كلون، نجيبوا لهم دي غاتو، نديروا لهم دي فات. احنا في الجروب تاعنا هنا ما كانش سبيسيالمون دي جون انتيليكتويل و با انتيليكتويل، ولا اوني توس تما كاع اصحاب هنا نتلاقاو هنا، عندنا ميم سونتر دانتيغي اللي هو نديروا لو بينيفولا هذا. وسيلة، منير، نهاد، كثيرة هي الأسماء التي تعددت معها المهن والطاقات، لكنها تجمعت في بوتقة العمل الإنساني في أرقى معانيه بعيداً عن الأضواء. كنا نخدموا عندنا لي ماتيني وعندنا لي زابريميدي مع لي زونفون. عندنا في لابريميدي نحطوا لي زابريميدي نحطوا الدراري في الجاردان، نخدموا معاهم، نديروا ترافو مانويل، نديروا تياتر، عندنا بروجيكسيون، نلعبوا اون بلانير. بينيفولا تاع رمضان هذه جات في 2010. في 2010 حنا بوندون لاني عندنا نديروا اتولي دو كويزين، نديروه بثلاثه عندنا، نديروا مع الامهات والاطفال، نحطوا نديروا غوسيت تاع الكاطو. كي لحق شهر رمضان جات ايكيب اللي كانت تخدم معانا بينيفولمون فلاني، هكذا تخلقت البينيفولات تاع رمضان. مع الاول كنا غير حنايا غير اللي نخدموا في الوزير هنايا، من بعد جانا تشوف الله يبارك نحسها لداخل هنا في الدار، كي نلحق للدار نحسها حاجه اخرى. سي ان بليزير بيرسونيل، تحسو انت ما يقدرش واحد يحسو في بلاصتك، كي تحسو انت تخدمها فيك بليزير. بمصلحة استعجالات الطفولة بمستشفى محمد الأمين الدباغين بحي باب الواد، يلتقي الجمع ليصنع أجمل صورة للتكافل والتضامن بين أبناء الشعب الواحد. لا مكان للفروقات ولا الطبقية، الكل يسعى لإسعاد طفل مريض وأم جاءت من بعيد لأجل شفاء فلذة كبدها. عندي بنتي مريضة بليغة، عندها دوك 5 سنين. جوزت رمضان هنايا، هذا العام اللي جوزت رمضان هنايا. الحمد لله والله، غير الحمد لله، راهم قايمين بينا وفطرونا كثر خيرهم. مع بنتي مريضة، وكي كانت في الدار انا كنت نخزر فيها، مريضة بزاف، ما نقدر لها ندير لا والو وكاع، وباباها ماشي خدام، ما نكذبش عليك، ما نقدر نديرها مخيفي، ما نقدرش، امبوسيبل. راني نتبع في السبيطار لهنايا. وسط فضاء أخضر لم يسع معاني الإنسانية المفعمة بعادات وتقاليد الجزائريين وقيم الدين الحنيف. أوليست الابتسامة في وجه الغير صدقة؟ وكيف بمن يصنعون الابتسامة ويزرعون الفرحة؟ سمي سارة، نخلو نخرج، ما كاش كلمة اللي نقدر نعبر عليها الشكر تاعي ليهم. يعطيهم الصحة والله يعطيهم ما يتمناو إن شاء الله، ربي يحفظهم. وقفنا لحظة وصولنا بنحو 3 ساعات قبل الإفطار على عالم يعج نشاطا وحيوية. الكل يسارع عقارب الزمن بين تحضير وجبة الإفطار وتهيئة الفضاء الرمضاني. هنا تسقط الطبقية والمكانة الاجتماعية، لأن الهدف أنبل وأقدس من أي منصب أو مكانة اجتماعية. إنها الإنسانية بعنوانها البارز، غرس الابتسامة بين الأطفال وتخفيف الآلام عن نزلاء المستشفيات. يقول لك عش لدنياك كأنك تعيش أبدا، وعش لآخرتك كأنك تموت غدا. وهذه العفسة سيكو فيها لي دو سا غروب ان بليزير، ومنها نخدموا الاخرى ديالنا. انا عندي دارنا وعندي دارنا، هادو هما اهل تاعي تاع اليوم تاع شاك تنين، وعندي اهلي من هيك، تما مانيش بعيد على دارنا، راني مع دارنا هنايا مانيش. جو سوي بينيفول في لوبيتال مايو في رمضان، نعاونوا شويه باش لي مامون ما يحسوش رواحهم في السبيطار. Donc le plus important c'est pas le MACLA mais c'est l'esprit familial.
On publie une liste sur Facebook, donc on publie le menu تاع الفطور ويا des bénévoles كل واحد واش يجيب، واحد يجيب لي ليغوم، واحد يجيب لا فياند، واحد يجيب الفرomage selon le menu كل واحد واش يجيب. انتشار موائد الرحمة في شهر رمضان ظاهرة ليست بالغريبة على مجتمع عرف وعاش قيم التضامن والتكافل في أحلك الظروف، لكنها في الجانب الآخر تهدف إلى التخفيف من آلام نزلاء هذه المستشفيات وتعويضهم عن الدفء العائلي ونقل الأجواء الرمضانية التي تصود البيوت الجزائرية خلال الشهر الفضيل إلى قلب مراكز الاستشفاء. في الديبي صافي كالكو زاني أنا كنت عايش في الخارج، كنت كل ما نجي نجوز رمضان هنايا يعرضوني روح معنا. في الديبي جافي با فريمون طون خاطر كنت نجي بور كالكو جور، دونك كنت نجوز رمضان مع الدار لازم. هذا العام دخلت الجزائر والحمد لله، ورانا بدينا معاهم والحمد لله سا سباس بيان. جوزت رمضان في الخارج سي با لا ميم امبيونس، ماشي سي با لا ميم امبيونس، يا با دامبيونس هيك، يا با دامبيونس. كيما تقول حنايا لي ميوزولمون لي مينوريتير تما، دونك ما نبانوش بزاف. دونك تشوف كي تخرج برا الناس بكل فاطرين، الناس بكل يتكيفوا، الناس بكل ما عم بالهمش شكون ما يقيموناش. الوغ كل هنا كاين امبيونس على رمضان، في برا تشوف حتى واحد ما ياكل، كل واحد يقادر الاخر كامل. كوتي هيومانيتير هنا في رمضان في الجزائر وحده، ماشي كما في الخارج. بالرغم من أن عمر المبادرة قصير، إلا أنها أثمرت التحاق عناصر جديدة تعمل لكي تنسي نزلاء المستشفى لبرهة ألامهم وتقاسمهم مع الشباب والعاملين في المستشفى لحظات من الفرح والسرور. Je dis que ça ne coûte rien du tout. هنا قاع خدامين ونزيدوا نديروا هذه quand même. Donc ça ne coûte rien. Il suffit d'un petit geste pour rendre des gens heureux, c'est tout. بمجرد ذوي صوت المؤذن بإعلان وقت الإفطار تهدأ الحركة بين جنبات الفضاء العائلية. الشباب والشابات يتحركن جيئة وذهابا حاملين الأطباق والكؤوس وقنينات الماء إلى الأطفال المرضى وذويهم. في جو عائلي بهيج فاق عناوين الإنسانية، تسهر هذه المجموعة على توفير الراحة وغرس الفرحة بين النزلاء سيما الأطفال منهم. شعارهم أن ما يفعلوه أقل مما هو واجب عليهم تجاه إخوانهم وأبناء جلدتهم، وأن تقاسم بعض الوقت مع نزلاء المستشفى الذين حل المرض دون قضاء رمضان رفقة عائلاتهم يعد أحد السبل لتحصيل الأجر والثواب، كما أن الشاب الجزائري ليس بتلك الصورة السوداوية التي يحاول البعض تصديرها. On peut constater que c'est vrai que les Algériens sont très solidaires, c'est vrai. Ça reste التربية تاعنا، يعني ça reste صح في l'éducation تاع l'Algérien propre. Malheureusement عندنا بزاف سطحيات. Aujourd'hui l'Algérien défaut تاعو ولا بزاف سطحي. يعني بزاف مظاهر plus que صح يوري l'éducation تاعو telle qu'elle est réellement. Ça reste très extérieur. ما ندخلوش في التيغا ما نشوفوش المعاناة réelle تاع الناس. Alors qu'avec une association pareille, on est à même les gens. نعاونوا الناس معاونة plus psychologique. La présence تاعنا est très importante pour les gens. سما الناس تحقر يقول كان هكا ما كان زعما ما نقدرش نعطي دراهم ما نقدرش نعاون. Alors que c'est faux. الواحد يوقف avec une maman اللي مخليه دارها depuis je ne sais pas combien de temps. Il y a des mamans اللي مخلين دارهم depuis des mois، مخلين ولاد واحد اخرين، مخلين زوج، مخلين عائله derrière eux. C'est une grande souffrance اللي الناس ما تجيش même pas تطلع عليهم ولا تبارطاجي معهم هذا le genre de souffrance. Donc pour moi c'est le plus grand don. Le don de soi c'est beaucoup plus important que le don d'argent. بعد الانتهاء من وجبة الإفطار تتحرك الأيادي البيضاء وبالسرعة ذاتها لجمع الأواني وغسلها. الكل منهمك في واجبه. الانضباط العفوي سمة رفقاء السيدة وسيلة. إحساس فائق الروعة يخالج كل من حالفه الحظ أن يشارك هؤلاء المتطوعين في صناعة الإنسانية، وفي أبهى صورها. قد يكون العمل بسيط، لكن هي البساطة التي تدخل الفرح والبهجة إلى قلوب الناس. هم شباب قلائل
تمكنوا من خلال مبادرة إنسانية وبإمكانيات محدودة إلى إدخال السعادة إلى قلوب الأطفال المرضى وذويهم، وأكدوا بالملموس أن لا شيء مستحيل أمام قوة الإرادة. فإذا كانت هذه المبادرة لا زالت حية في قلوب فئة عوضت جلسات الدفء العائلية في هذا الشهر الكريم. C'est une deuxième famille اللي عندنا هنا. C'est difficile de laisser الدار في رمضان parce que رمضان c'est la table, c'est tout le monde qui est autour de la table, on mange tous ensemble. C'est très rare وين تصرا هذه. دونك حنايا كي رانا نديروا هاد لي زوبيراسيون في لوبيتال باسكو لي زونفون مالاد لي مامون اللي راهم هنا في السبيطار راهم وحدهم. دونك حنا اون ايساي نديرو كوم اون فامي. سي ان بليزير شغل دو بارتاجي دي مومون باغي مع دي زونفون مع دي فامي كامل. صح سي با فاسيل في عام تاع رمضان دو ليسي نو فامي نو مامون كامل وحدهم، مي كي نشوفوا البونور تاعهم لهنا شغل كيما يقول لك اون اوبلي تو. Avant tout, c'est humain. Et donc, un enfant ou une maman qui est dans un hôpital, هي ثاني راهي derrière خلات un foyer, خلات un mari, des enfants. Donc, on essaye de combler avec ce qu'on peut. Une seule chose, مع l'hôpital Mayo, مع l'association Adia, on passe un très bon Ramadan en aidant et en étant aidés. Donc, صحة رمضانكم وصحة عيدكم. J'aimerais remercier l'hôpital Mayo de Babloued de nous accueillir ici au service pédiatrie. Donc, et j'aimerais bien que tous les chefs de service pédiatrie dans tous les autres hôpitaux pensent à faire la même chose que nous. On est présent depuis 2006 et voilà, donc je pense que ça va encourager les jeunes Algériens à faire du bien pendant Ramadan et hors Ramadan aussi. Le message fort aussi qu'on aimerait faire passer, c'est que la jeunesse algérienne est pleine d'énergie et pleine de bonne volonté. Donc il faut arrêter d'être superficiel et de revenir à ses origines, à son éducation pour pouvoir perpétuer ce genre d'action. فهم شباب تطوعوا للعمل الإنساني ومن دون مظلة، كما هي سواعد وجدت لتصنع الخير وتغرس المحبة لتفيض بسنابل الخير والنماء.